اتركيه، هذا كريش ابن المصمم المشهور برافول ميهتا، ما بتعرفيه؟ دقيقة بس. كريش مرحبا. هلا هلا ديدي، عفوا مدام ديدي، شو هالمفاجأة الحلوة هي؟ يلا جاي، يلا. ليكو مين فيهن؟ عن جد مفاجأة كتير حلوة. تفضل، هي بنتي روشني، بنتي الحلوة روشني. كريش ميهتا. كيف؟ شو؟ مرحبا يا أميرة. أهلا.